فجاءت غزة هاشم تقول لهم تذكروا سيد بني هاشم، تذكروا حفيد غزة هاشم صاحب المنسوبة إليه غزة، هاشم بن عبد مناف جد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وهي مولد سيدنا الإمام الشافعي عليه رحمة الله تبارك وتعالى، ومولد كثير من الأولياء والصالحين والعارفين، والله يعيد على الناس وللناس مجدهم وشرفهم وكرامتهم. شهدت بعض الفلسطينيات امرأة كاملة الحجاب والتفتت إليها قالت والله هذا زي جدتي، جدتي كانت تمشي هكذا في فلسطين. فايش اللي حصل؟ وليش الابنة ما هي كماها والحفيدة معها دي كماها؟ وليش راحت الأشياء؟ كانت التربية هكذا، كان أثار الإيمان في الناس هكذا، والله يعيد ذلك ولا بد أن يعيده، على رغم من فجر، على رغم من كفر، على رغم من جحد، على رغم من ألحد. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والله يجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر، ويجعل بيوتنا محل نصرة لله ولرسوله، ويجعل أبناءنا وبناتنا أعظى نصرة لله ولرسوله، ليعلوا كلمة الله ويحيوا دين الله. انتخبنا لذلك يا رب، واصطفنا لذلك يا رب، وفرج عنا وعن المؤمنين فرجا عاجلا، والطب بنا وبالأمة لطفا شاملا، رد كيد أعدائك أعداء الدين، ولا تبلغهم مرادا فينا ولا في أحد من المؤمنين يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، أنت لنا كهف وغوث ومعين، عجل برفع ما نزل، رحيم لم تزل، من غيرك عز وجل ولاطف بالعالمين. رب اكفنا شر العدا، خذمو وبددا، واجعله مولانا فدا وعبرة للناظرين. يا ربي شتت شملهم، ربي فرق جمعهم، يا ربي قلل عدهم، واجعلهم في الغابرين. يا الله ولا تبلغهم مراد، نارهم تصبح رماد، بكافها يا عين صاد في الحال ولو خاربين. يا الله وشر كل ماكري وخاين وغادري وعاين، وشر كل المؤذين يا الله، من معتد وغاصب ومفتر وكاذب وفاجر وعايب وحاسد وشامتين. يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا الزنا وذا العطاء وذا الغنى، أنت مجيب السائل. يا الله يسر لنا أمورنا، واشرح لنا صدورنا، واستر لنا عيوبنا، فأنت بالستر جميل. واغفر لنا ذنوبنا وكل ذنب عندك، وامنن بتوبة لنا، أنت حبيب التائبين. يا الله بجاه سيدنا الرسول الحسنين والمرتضى بالفحول، وجاه جبريل الأمين. يا الله ثم الصلاة والسلام على النبي خير وآله الغر الكرام وصحبه. يا الله يا عمدتي يا عدتي يا منقذي من شدتي، وجهت لك وجهتي، عجل بغوثي يا عظيم. يا الله وسخر الأسباب وذلل وافتح لنا الأبواب بالنصر منك يا كريم. يا الله ورد كيد الكائد وكل طاغ مارد وحاسد معان، حق سر طاس ميم. يا الله يا عمدتي يا عدتي يا منقذي من شدتي، وجهت لك وجه، عجل بغوثي يا عظيم. يا الله وسخر الأسباب وذلل الصعاب، بابا بالنصر منك يا كريم. يا الله ورد كيد الكائد وكل طاغ مارد وحاسد معاد،
يحق سر طاسين ميم يا الله يا عمدتي يا عدتي يا منقذي من شدتي وجهت لك عجل بغوثي يا عظيم يا الله وسخر الأسباب وذلل الصعاب وافتح لنا الأبواب بالنصر منك يا كريم يا الله ورد كيد الكائد وكل طاغ مارد حاسد معاند بحق سر طاسين ميم يا الله.